دعنا نذهب فقط إلى هذا الاجتماع الذي يعقده الآن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب مع عدد من القادة العرب والمسلمين إلى جانبه الرئيس التركي رجب طيب أردوغان وعدد من القيادة. دعونا نستمع بداية. كانت بعض القضايا في عهد بايدن هذه مقابلة مهمة. إذن هذه مقابلة من المقابلات المهمة مع قادة وزعماء مهمين، ونتحدث في هذه المقابلات عن الحرب في غزة، وكذلك نحن نلنا احترام الملايين من الناس في كل مكان من العالم، ونحن ندعو إلى إعادة المحتجزين إلى أسرهم وإلى عائلاتهم حتى نضمن حياة جميلة ومستقرة في منطقة الشرق الأوسط. ونحن نهتم كذلك بالشعب الإسرائيلي، ونهتم كذلك ببيبي، ونحن نسعى لإعادة الرهائن إلى بيوتهم. فيهم 20 رهينة محتجزة و30 أو 50 جثة من جثث الرهائن، ونحن نبذل كل ما نستطيع أن نعيدهم جميعا إلى ذويهم. نحاول أن نعيد 83 رهينة كلهم إلى أهاليهم، ونحن نقدر الأمير تميم العمل الذي أديته، كان عملا رائعا. السيد الرئيس، شكرا جزيلا لهذه المقابلة، وسأتحدث بإيجاز واختصار. نحن والعالم كله مهتمون بإعادة الرهائن، وكذلك مهتمون بشعب غزة، والموقف لشعب غزة موقف صعب جدا، وينبغي أن نفعل كل ما نستطيع أن نفعله لكي نوقف هذه الحرب ولكي نعيد الرهائن. شكرا جزيلا لما تفضلت به، شكرا جزيلا. وأنت أيضا صديقي، أهلا بك معي على هذه الطاولة، وقد أديت أداء جيدا. شكرا جزيلا لكم جميعا، وتشرفت بلقائكم اليوم، وهذه مقابلة مهمة أحب فيها أن أتشاور مع كل واحد منكم، فهذه مقابلة من المقابلات المهمة التي نتحدث فيها عن قضايا مهمة كثيرة. أشكركم شكرا جزيلا، ونشكركم شكرا جزيلا لحضوركم ولوجودكم معنا.